وأخذتني نيلي إلى ملهى ليلي لعلنا نعوض ما مر علينا من إحباط في ذلك النهار وأثناء الرقص. شو هي اللي هونيك؟ هيدا لذيذة، روح لعندها. هي ورا البار. ولك ايه تحاج؟ رقصها. Hello, how are you? How are your daddy? How are your mommy? How are how are how are how are يا ابو الهوارة يا دينك جيبولك هو. لك شو بعمل هلا؟ روح رقصها، مش منتبهت لها. مش ليك شتني انت سيدة. حاج اكثر. كثير بترقصي حلو. لا عن جد كثير رقصك حلو، اسم الله. بتدوخي قد ما رقصك حلو. Hi baby. Hi baby. Hi baby، انا قلت maybe طلع عندها baby. شو بعمل لك؟ حظك قليل. لا منيح اللي عندها boyfriend، ما في لبيها هيك وتعبت. بتعرف شو؟ شو؟ رح اعرفك على صاحبتي جوي، بس جوي special. كيف يعني؟ جوي خلقت بامريكا وربيت هونيك. يعني بتحكي انجليزي؟ هيك وهيك. شو بنقضيها درس لغات؟ ما بده شيء الانجليزي، اهون من فرنسي. انا بعلمك كم جملة وانت بتروح بتكرر لها اياهم. عمر مخايل. يلا. هي بتسهر بمر مخايل كل خميس. يعني الليلة. روح جرب حظك، شو بتخسر؟ انا بعطيك المعلومات عنها وانت زهلها برؤيتك البسيكولوجيه. ما بخبرها انه بعرفك. ابدا. وبس يطبق الحبق بعلنها الخبر. برافو خوسة. كثير بنبسط بس تعيطي لي خوسة، بحب لما تغنجيني. انا بحب غنجك كثير، اصلا بلبق لك الغنج يا غنوج. إيه بس ما يزعل روحانا، عينه ضايقه لان روحانا؟ خليني اشوفه بالاول. من طيارة لطياره لحق لي فدوى العلم وقاعد يدق وراها ايقاع. ما بشوفه يا زلمة. بده يشتغل. طيب شيو منه؟ انا لا حاشوفه كمان، ما عم بيعرف يوفق بيني وبين شغله. معك حق، انا اذا عندي زهره مثلك بترك كل شيء وبتفرغ للشغل. قصدي إلا إلا. هلا شو بدنا بروحانا؟ خلينا نشوف كيف رح تشد جوي. ايه كيف بدي شد جوي؟ هي كثير بتحب الشعر. وانا كمان. بالانجليزي. وانا شو بعمل بهالوقت؟ بتحب الباليه والاوبرا. الاوبرا باليه. بتسهر على طول لوحدها، ما حدا بيعبي لها راسها مزبوط. ما انا رح اعبي لها اياه، مهم ما يكون عم بيروح من شي مطرح، بصير عم نعبي على الفاضي. وغرقانه بال psychologie. وانا بس اغرق بال psychologie ما بعود فهم جي من جي. بتحب شكسبير كثير. مين ما بحب شكسبير؟ اذا بدك تهبلها بتسمعها شكسبير. هلا انت عم تهبليها، كيف بدي احفظ شكسبير؟ انا بحفظك اياهم. هلا؟ هلا. راسي عم يوجعني. ماشي لقلك. حفظتني أبيات شعر من مسرحيات لشكسبير وبعض ما قاله فرويد، لعلني أستطيع دخول قلبها في ذلك الشارع البيروتي. وذهبت إليها محصنا بما لقنتني إياه نيلي بعد جهد جهيد. خلي الايد هون بدايتك، انا على السمع، رح ردك بحال عركة جت معك. Okay. روح جرب لشوف. عم تسمعيني؟ ايه وانت؟ عم تسمعيني؟ يلا قول الله. الله، قصدي مرحبا. Bonsoir demoiselle. Bonsoir demoiselle. حلو هالمحل. حلو هالمحل. عن جد كثير حلو هالمحل، جاي هيك شرح. جاي هيك مشروح. مشروح حلو اسم الله. موسيقى حلوة. موسيقى حلوة. لجان موك جوفي. لجون موك، شو حلوة هالموسيقى. لجان موك جوفي. بعتقد الموسيقى لجون موك جوري؟ جوفي. جوفي. شو عم تقري؟ شو عم تقري؟ Walk Avoid the Space in the Literature of Psychology. كتاب لماكانوكوفيتش. اوه انا كثير بحبه لناكا ماكا سوكو فيت شن شن. ايه هو اسمه صعب شوي بس كتاباته حلوة. برافو. مبسوطة مني؟ ايه مش مين ما كان بيعرف ماكانوكوفيتش، ليه اللي بيقروا له؟ انا منهم. شو قاري له؟ هيدا الكتاب اللي معك. وشو كمان؟ أوه، كتب بال library. بتعيدي سؤالك عن معروف؟ شو قاري له كمان؟ لمين؟ لماكاروكوفيتش. كتاب Rien ne l'espace des autres. كتاب يا زوز. Wow رائع هالكتاب. فهمتي؟ هو صعب شوي بس حلو. قد منه حلو قعدت عليه فرد قعدة، ما قمت لجعلكته قعدت عليه بالغلط لأن by the way برافو حلوة السقافة. Thank you. برامج ظهرها. شفتها يلا احكي. To be or not to be, there is this questions. نعم. عم قول to be or not to be, there is this questions. Whether it is nobler in the mind to suffer the slings and arrows of outrageous fortune or to take arms against a sea of troubles. وفرت علي كل اللي قلتيه felicitation. بموت بشكسبير. هو بعز كثير على فكرة. مهضوم. By the way أنا بحب السفر كمان. Wow في كثير قواسم مشتركة بيناتنا، أنا مهووسة بالسفر، لوين سافرت؟ ولا مطرح بس هيك بحب السفر. من من عفوا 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 من سفراتي حبيت برج حمود، الجارانتينا، حبيت هونولولو بس ما كانت هونولولو، سألناه هونولولو وين؟ قالوا لنا مش هونولولو. رحت على تايوان بس تايوان الأصلية مش تايوانية، حابب روح على عرسال يوما ما، ورحت على أنغولا. Wow أنا مش رايحة لهونيك. حلوة؟ بس مشي بشوي شوب بأنغولا. مع مين رحت؟ وحدي، ما بروح إلا وحدي، أو معي حدا، يا وحدي يا معي حدا. بتروحي شو عندك؟ لذيذ. بيقول فرويد to be or not to be there is this questions. Oh my God. Oh my God. بس هي شكسبير قايلها. لا هي شكسبير اخذها عن فرويد. بس شكسبير قبل فرويد بكتير. لا فرويد، شكسبير، يوسف بك كرم. احكي عن psychologie. نعم. Excuse me. حكيتيني؟ لا. عن psychologie. عم بيقطش. انت حكيتني؟ ايه بس عم بيقطش. شرفنا مسيو. باخص. احكي معه psychologie على السريع. وين رايحة؟ على التواليت. مسروق منيح ولا فينا نحكي شوية psychologie؟ هلا هلا مكفولي فرويد كان يقول خليني فوت على التواليت please. بروح معك؟ لا احسن ما تروحي وحدك بالليل، الطريق مش امنه لان ناطرك انا. ايه؟ يخرب ذوقك يا باخص. شو كيف شفتي حفر تنزيل؟ ها؟ يعني شو بدي اقول لك؟ شفتي كيف راحت ركض، مش مصدقه ترجع لتشوفني؟ هيدا اذا رجعت. لا لا بترجع، لا بتشوفي، تفرجي كيف بترجع، بشرفك تفرجي. ماشي لنفل، يلا. تفرج كيف بترجع، روقي تفرجي.